واش خوتي كي دايرين؟ ça va كلشي لاباس؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير. واش الخوت فينكم؟ فين هو؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير. تبارك الله عليكم اخوتي ومرحبا بكم في vlog جديد. الا كنتي اول مرة كتشوف هاد القناة، شرط لتحت تلقاو واحد ال bouton حمراء فيها s'abonner، كليكي عليها وفعل الجرس. الا كنتي déjà abonné فيها دير like للفيديو. تبارك الله عليكم اخوتي. Normalement ما كنتش كاع معول ندير هاد ال vlog هذا، ولكن لحسن الحظ الدراري ها هما. خويا عزيز، خويا عزيز، تقدم لكم ايوب وياسين. يا اخي ياسين، اجي اخي ياسين، اول مرة غيبان معنا في ال vlog. كي داير هاني مزيان؟ كي دايرة القضية عندكم هنا في البليده؟ فين تنتواجد دابا حنا؟ الى بليده اخي؟ في السهول. السهول اخي، الله يحفظك. مرحبا بك. الله يحفظك اخويا ياسين. العاصمة ديال الهندية. العاصمة ديال سلاد ياك. واش الخوت، شحال ديما درنا شي vlog كما قلت لكم ما كنتش كاع ناوي ندير هاد ال vlog، ساعة قلنا نديرو ال vlog نشاركو معكم هاد اللحظات. او دابا غادي نتسركلو مع الدراري. واش اخي ياسين؟ المهم دابا هنا الهندية اخي، كتعجبني الهندية ديال السول بزاف. المهم حنا دابا اخوتي غادي ندورو واحد شوية، القضية عندهم زويونه بزاف، هانتوما كما تشوفوا. طبيعة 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 دابا طبيعة طبيعة، يا سلام لم. اوه معنا ايوب ها هو. oui خويا خوتي مرحبا بكم. ايوب عقلتو عليه كندير روينه في البحر. هو انا مول الفطور، عقلتو عليا، مول الويفي، مول الويفي. بخير بعدا، لاباس عليكم؟ خويا راه رونتي هذيك النهار اخي. ويلي ويلي، عرفتي الجهد مشى حنا اخي ديك النهار. المهم بعدا كتخرج تتبدل الجو ضروري بصح، ضروري كتنسى الهم المشاكل، تبدل واحد الروتين عاوتاني ضروري اخي. مرحبا بكم عندنا، مرحبا بينا عندهم. حكا ياسين، شنو كيجيك من العائلة؟ ياسين ابن عمي، ابن عمو، ابن عمو في الله. الخوت دابا حنا غادي هابطين العين ديال سيدي عبد العزيز، ياك اخي ياسين؟ العين ديال سيدي عبد العزيز، غادي نشوفوا القضية كاينه شي ميها شي كاينه ضروري اخي، ضروري يسقي داتي من اول يوم في حياتي. ها هما الدراري، ها هما الدراري، ها هما الدراري. ها انتم اخوتي الجبال. دابا حنا طالعين للجبال. دابا حنا الخوت طالعين للجبال، غادي نشوفوا واحد الصخرة، الصخرة التمثاليه. اش كتقولوا لها هنا اخي ياسين؟ الصخرة عبارة عن صخور. هي الصخرة هذه تعقل عليها جدي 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 الله يحفظه. ايوا راه كبر هنا. ايوا لا والله شوف شي تقريبا تكون عندها واقيلا شي 150 عام تقريبا. عرفتي والله الا خوتي هنايا القضية زويونه وحق الله. الهواء، الهواء نقي، والله تنقي بالله. عندكم هنا صاحبي ما كاين لا ريحه الدخان لا والو. الطبيعة، الطبيعة اخي، بعيد بعيد على الصداع والمشاكل. ما كاين لا وا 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 لا والو، ما فيهاش شي صداع ولا شي حاجة. انا ال calme، انا ال calme، ما انت صوتنا هو اللي تيتسمع. هاجوما كيما كتشوف كاين اللي كاين اللي يبرزطك وكاين اللي يصدعك. oui هاد السبرديله غديرها بيا واقيلا، هادشي اللي بان ليا انايا. وصلنا اخوتي لديك الصخرة. ها هي، ها هي كنتواجدوا في حي الصفيح. ماشي طلع كي دير شي غادي يطلع. هاك شد بحال هكا، طلع ماشي مشكل، طلع ولا هاك شد بحال هكا. ها انتم دابا كما تتشوفوا هاد العالم، هاد العالم الزويون اللي بنادم بغى يشريه راه سيدي عبد العزيز. ها السيد كما تتشوفوا. ها دابا ميزوكس طالع في الصخرة. نوريهم العالمية ديال بصح كي داير. ها انتم غتشوفوا دابا شنو كاين هنايا. زيد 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 voilà. هانتوما اخوتي البرج كيتسمى هذا. سول كلشي تبان. الطبيعة الخلابه. الدوخه يا اخي تجيك هنايا ديرها ولا مشيتي. هانتوما اخوتي الله يرى القضية عندهم زويونه هنا، calme، الراحة، ريحه الهواء ماشي شوا. والله الا قبلك غادي نطيح وحق الله. هانتوما ها هو تيجري. واخا هكا كاين هنا المتعة. المتعة زوينة هنا. الراحة. ها؟ الراحة. وياه. هنا كتشد الصحة ديالك. والصداع ما كاينش وال calme هنايا. البير حنا غنمشيو دابا للبير نوريكم شي حاجة زوينة عاوتاني. نتوما دابا حنا وصلنا للبير. ها البير ها هو. المهم اخوتي هما البير. وحاجه اخرى نسيت ما قلت لكم اخوتي، بالنسبة لهنا عندهم واحد القضية زوينة، عندهم طاعي بزاف، يعني هنايا الرياضة. انت الجو زوين زائد السكا زائد طلاعي. شنو كتساوي اخي ايوب؟ scout اخي، scout. ايوب تيفهمني والله يا تيفهمني بال scout. المهم دابا اخوتي غادي نمشيو دابا غنمشيو واحد الولي من اولياء الصالحين. هو شريف وسميتو سيدي عبد العزيز، قريب الموسم ديالو يعمر. اجيو مرحبا بكم. فوقاش تيكون الموسم ديالو؟ تقريبا في شهر 8 9. تيكون مرة واحدة في العام ياك؟ كل مرة في العام. مرة في العام هنايا. ولا بغا شي مرحبا بكم. الطوبيس ساهل 99 قيمة السرية. داكشي لهنا. تشري لهنا مع راسك وترتاح، تبدل الروتين ديال الخدمة ولا كنتي قاري ولا شي حاجة تنسى عليك الخدمة. انا بنادم يجي اللي طلعت ليه الدنيا في راسو يجي غير لهنا الله يجي وياه calme ال calme. Vraiment عيش الدراري. ويلي Vraiment عيش. يلاه قلنا بسم الله. دابا كنحاولوا اننا نتجاوزوا القبوره باش نعطوش عليهم. الطبيعة اخي، الطبيعة ال calme اخي. دابا وصلنا للولي، وصلنا لسيدي عبد العزيز كما تشوفوا. بسم الله. البار ديالو اخوتي ها هو. كنمشيو دابا كاين الولي صالح. قلنا اخي ايوب شنو كتعرف على الولي؟ هو كنعرف على الولي الشريف بانه كان عنده واحد البركة، كان يجيو عنده الناس هنايا كياخذوا من عنده البركة وفهمتي. كيقول لك كيجي عنده الناس اللي معاض اللي بحالهم فهمتي، كيجيو عنده بحال شي بركة وشي يطلبوا لهم شي صحة لهم. الدراري قالوا لي هذه الساحة ديالو ها هي كيفاش تشوفوا. ها الباب هو هذا الباب الرئيسي، هو الباب ديال الدخلة. واش الخوت دابا كنا بغينا ندخلوا للجامع ديالو ياك، كنا بغينا ندخلوا ليه وقالنا الدراري بانه راه تيتصلح، تعاودوا ليه الاصلاحات. هنا الخوت فين تيدير الموسم، البلايص كاملين كلهم ياك. حتى الداخل المهم كبيرة، المهم بزاف. دابا اخوتي غادي نشاركوا مع الدراري. وشنو اخي ياسين، كاين شي زبدة بلديه، شي البينات، كلشي موجود ياك اخي. الخير البلدية معروف فيها هادشي. اللبن اخي، اللبن تيحمقني. كيقول لك تجلس تتعشى ما تخرجش تتعشى. الحمد لله لا شوف الخير موجود. الله باقيين شوية فيهم الناس ديال النية. الله يعمر لهم باقي النية. بالنسبة للناس ديال السوق والله الا زبدة وحق الله، الله يعمر لهم الدار. يعني الناس ديال الكرم، الناس ديال العمر، الله يتا الناس ديال الكرم وحق الله. تيرحبوا بك. حكيتيش ما عاودت لكم l'histoire انا وايوب. ايوب سنين، ايوب راه عشيري منذ 7 سنوات تقريبا والله العظيم. فين تعرفنا اخي؟ ايام القراية. ايام القراية تعرفت على ايوب. حنا دابا واقعين الحمد لله. دابا راه هو في المرتبة ديال الاخ ديالي، راه ماشي الصديق، راه الاخ. اكثر من ها هو ولد عمتو يشهد عنا، عقلتي اخي ياسين؟ وي، لا لا. كنا وياه وحق الله ايامات. 7 سنين دابا ان شاء الله، ومن هنا الخير غيتزاد قدام ونديروا وليداتنا، نقول لك شكون هو هذاك، نقول عمك عمك هذاك. هذا هو. اش باقي عندي واحد التصويره. التصويره ديال الطفوله. انا غندوزها لكم دابا غتشوفوها، واحد التصويره باقا عندي انا وايوب كما جيت تشوفوها ملي كنا باقيين صغار بزاف. يلا داخل ديك الساعة. وياه. تنشاطيو. عقلتي ايام ال الله يسيا ايام MSN وال blog، blog راه نسيت عليه. ماشي الاخر، نسيت على. Skyblog. Skyblog، الله يرحم لك الوالدين. Skyblog كان ديك الساعة غير ال MSN. عاوتاني دوزنا ولكن داز، الله يشد، داز. الحمد لله بخير ومازال الحمد لله. ان شاء الله غنزيدو ندوزوها ونزيدو نكبروا العلاقه، وان شاء الله نتمناو يدخل معنا الجنة. ان شاء الله، ان شاء الله. الله يودي ياسين، نمشيو من هنا. نهبطوا من هنا. دابا جينا دابا نشربوا مويه. هاكا. السلام عليكم مساكين، ها انتم ضربوا على ميزوك، تيتسقى دابا، تيتسقى تيتسقى. يسقي ذاتي من اول يوم في حياتي. معلم. واش لا ضرب واحد. واش الخوت، دابا حنا راكبين في طايماكس. انتما كتشوفونا دابا حنا غاديين. الله الله. حنا غاديين شادين الطريق دابا لهيه. وياه. ها انتم. ها انتم. في الاوراق. صورنا. ها انتم الخوت كيما جيت تشوفوا طايماكس. طايماكس يا وليدي غادا. التجربه. ها انتم. ها هو طايماكس ديال السهولة خوتي، ال quatre-quatre. يلا خي، زيد زيد يا شيفور. جبد. ايه هي. قاعدة جبد، الله ينعل جدك، جبد. لا بركة في خاطرك. الله الولد، جبد oui خويا. ايه ايوا ياسين، ايوا ياسين. oui ياسين، oui oui oui. مراكش. دابا حنا تنتواجدوا في العيون ديال السهول، ياك اخي ياسين؟ شادين oui. oui ياسين. الاوراق يا وليدي، هيا اللي لقات شي ابن قرقع، هيا هيا يا سلام. ابو هندج انت ملقين لينا هادو. شا هاو دابا وصلنا. لقد وصلنا يا وصلنا للمحطة صافي. لقد وصلنا للمحطة. صافي دابا وصلنا. كيما شفتوا اخوتي داكشي داز. داز زويون. داكشي داز حلوة. بخير الله الا دوزنا ال week-end. ايوب هو اللي ساق بينا، هو الشيفور. الشيفور pilote حمق المحطة ديال ولاد الزيان. تيقول لي ارا ابو جندع. ضروري شوية الحماق اخويا، درتي الحماق راه ما غتضحك. vrai vrai، ضروري. ضروري شوية les gags. ضروري اخي شوية. ايوا بخير الحمد لله، بعدا دوزنا. الحمد لله كيما مازال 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 غتشوفوا عاوتاني. ضروري ان شاء الله. داكشي ديال زويون الحمد لله. شحال هادي ما بقيت جيت للسهول، تقريبا شي عام بحال هكاك، ياك؟ بحال هكاك تقريبا شي عام بحال هكاك ما بقيناش جينا. هما هادو ملقين لينا، هانتوما شوفوا. العصابة ديال ابو جردع. شوفوا كنديروا معاهم دابا هادو اخويا. هيا نهبط من هنا نشوف شنو كاين. واش الخوت، اولا سمحوا لي ما كملتش لكم النهار، يعني النهار ما كملتوش بصفة عامة حيت التليفون طفى ليا وما جبتش معايا ال chargeur وما كاينش اصلا فين نشارجيو. يعني كما قلت لكم انا جيت على اساس على واحد المناسبة، يعني كان عندهم اسبوع، داكشي علاش جينا حضرنا ليهم. داكشي كيدوز عندهم واعر بزاف والله. بقى فيا الحال حيت ما كملتش لكم ال vlog كامل، ولكن نقدر نعاود لكم باختصار. ايوا بخير الحمد لله، بعدا دوزنا. الحمد لله كيما مازال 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 غتشوفوا عاوتاني. ضروري ان شاء الله. داكشي ديال زويون الحمد لله. شحال هادي ما بقيت جيت للسهول، تقريبا شي عام بحال هكاك، ياك؟ بحال هكاك تقريبا شي عام بحال هكاك ما بقيناش جينا. هما هادو ملقين لينا، هانتوما شوفوا. العصابة ديال ابو جردع. شوفوا كنديروا معاهم دابا هادو اخويا. هيا نهبط من هنا. نشوف شنو كاين. واش الخوت؟ اولا سمحوا لي ما كملتش لكم النهار، يعني النهار ما كملتوش بصفة عامة حيت التليفون طفى ليا وما جبتش معايا ال chargeur وما كاينش اصلا فين نشارجيو. يعني كما قلت لكم انا جيت على اساس على واحد المناسبة، يعني كان عندهم اسبوع، داكشي علاش جينا حضرنا ليهم. داكشي كيدوز عندهم واعر بزاف والله. بقى فيا الحال حيت ما كملتش لكم ال vlog كامل، ولكن نقدر نعاود لكم باختصار.